Happy struggle. Yeah, yeah. Mr. Fake on the mic. افتح عيني القى نفسي بالمصحة بس لاني ارفض قانون اجتماع وكل اموره ما تهمني، لاني ارفض الاختلاط بشلة تعشق النفاق، ولاني رافض ترى فارس اجمل حاتات العراق، لان اخويا احلى منها، منه يقنع لما نحكي، منه يقنع اللي يسهر بالملاهي يصير حج. بغداد امن وامان عين الحشد المن سهرتي، بغداد ما هي بعزائلكم، بغداد بس عاوزها برتي ما هو اللي اكتبه برتي اقصد بيها حفله، القصه ما ترسوها غير القصه حط بقصه تفله، ادري يجرحكم كلامي انا مثلك هم جرحني، انا نفسيتي المريضه لاني ضدكم لما غني اسمع. اوقف ارفع ايدك لانك ما حد فينا يريدك. اوقف ارفع ايدك لانك ما حد فينا يريدك. عاملوني كاني اول رابر يحكي بالصراحه، بس نسيتوا ان الفاضل هسه تخلو من الاباحه. مستر فيك كذا يوم شاب الشارع حلمي هوري، اول فكره راح تجيني شلون احط بحلقه عضوي، كل سفيه يروح برا يظل ينصح لي بالشباب، بكر خالد شل ضاع ماكو بنيه دق لباب. انت ضد فكره مخنث بس تتابع بونا عقلك من ترس تناقض مو سبيت الخلفونه، كلكم على الشهره انشلبتوا درب الشهره تحب تصنعه، اي بنيه تاخذ سيلف ثوب العفه خل تنزعه، ثاني يوم الفيس تحرقه سوي بيج والله ربها، وتبدي تنصح بالشباب وكلها تلتم بدربها، احسن من تظل شريفه شهره اغلى من شرفها، بس بعد اخياسها يطلع تفشل موت اللي كرفها. ولا غني على العراق حتى لو صوتك نشاز، اني صوتي كان ليفه لكن حققت امتياز. اوقف ارفع ايدك لانك ما حد فينا يريدك. اوقف ارفع ايدك لانك ما حد فينا يريدك. طبت للراب بجدارة بس جدارة بيا طبت، لاني شابع انتقاد وكل اغنية لازم افلت، وابدا اتحجج بقريني مستر فيك اللي يغني مثل المعجب لما يسأل انت شيعي ولا سني، هو عمره 8 سنين ويحكي بالدين وغراضة، وانا بعمره كنت انام واني لابس الحفاظة، هسه كل من بينا عنده مستر فيك بداخله صار، مستر فيك بداخلي قال لي طه الراوي يبقى عار، لانه راد اعجاب يحصل جاب اغنيتي حطها باسمه، حتى بلكد وحده تعجبه وتقله تريد رقم، طز بالشهرة والاغاني وحتى طز بلازروس، هسه الحاتة ما يهمها غير اخلاقك والفلوس، اما الشاب اللي يهمه كبر الخلفية اللي عدها، تصور مرة لو لزمها يكلب بيها ما يهدها، اختصرت مجتمعنا بكل كلامي بخط عريض، هسه اوقف خل اسألك من هو من عندنا المريض. اوقف ارفع ايدك لانك ما حد فينا يريدك. اوقف ارفع ايدك لانك ما حد فينا يريدك. اوقف ترى كنت الشاطر. بغداد امن وامان عين الحشد المن سهرتي، بغداد ما هي بعزائلكم، بغداد بس عاوزها برتي ما هو اللي اكتبه برتي اقصد بيها حفله، القصه ما ترسوها غير القصه حط بقصه تفله، ادري يجرحكم كلامي انا مثلك هم جرحني، انا نفسيتي المريضه لاني ضد. Happy struggle. Yeah. Mr. Fake on the mic. افتح عيني القى نفسي بالمصحة بس لاني ارفض قانون اجتماع وكل اموره ما تهمني، لاني ارفض الاختلاط بشلة تعشق النفاق، ولاني رافض ترى فارس اجمل حاتات العراق، لان اخويا احلى منها، منه يقنع لما نحكي، منه يقنع اللي يسهر بالملاهي يصير حج. بغداد امن وامان عين الحشد المن سهرتي، بغداد ما هي بعزائلكم، بغداد بس عاوزها برتي ما هو اللي اكتبه برتي اقصد بيها حفله، القصه ما ترسوها غير القصه حط بقصه تفله، ادري يجرحكم كلامي انا مثلك هم جرحني، انا نفسيتي المريضة لاني ضدكم لما غني اسمع. اوقف ارفع ايدك لانك ما حد فينا يريدك. اوقف ارفع ايدك لانك ما حد فينا يريدك. عاملوني كاني اول
رابر يحكي بالصراحة، بس نسيتوا ان الفاضل هسه تخلو من الاباحة. مستر فيك كذا يوم شاب بالشارع حلمي هوري، اول فكرة راح تجيني شلون احط بحلقة عضوي. كل سفيه يروح برا يظل ينصح لي بالشباب، بكر خالد شل ضاع ماكو بنية دق لباب. انت ضد فكرة مخنث بس تتابع بونا، عقلك من ترس تناقض مو سبيت الخلفونا. كلكم عالشهرة انشلبتوا درب الشهرة تحب تصنعه، اي بنية تاخذ سيلفي ثوب العفة خل تنزعه. ثاني يوم الفيس تحرقه سوي بيج والله ربها، وتبدي تنصح بالشباب وكلها تلتم بدربها. احسن من مض شريفة شهرة اغلى من شرفها، بس بعد اخياسها يطلع تفشل موت اللي يكرفها. ولا غني على العراق حتى لو صوتك نشاز، اني صوتي كان ليفة لكن حققت امتياز. اوقف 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 وارفع ايدك لانك ما حد فينا يريدك. اوقف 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 وارفع ايدك لانك ما حد فينا يريدك. طبت للراب بجدارة بس جدارة بيا طبت، لاني شابع انتقاد وكل اغنية لازم افلت. وابدا اتحجج بقريني مستر فيك اللي يغني، مثل المعجب لما يسأل انت شيعي ولا سني. هو عمره 8 سنين ويحكي بالدين وغراضة، وانا بعمره كنت انام واني لابس الحفاظة. هسه كل من بينا عنده مستر فيك بداخله صار، مستر فيك بداخلي قال لي طه الراوي يبقى عار. لانه رادع جاب يحصل جاب اغنيتي حطها باسمه، حتى بلكد وحده تعجبه وتقله تريد رقمه. طز بالشهرة والاغاني وحتى طز بلازروس، هسه الحاتة ما يهمها غير اخلاقك والفلوس. اما الشاب اللي يهمه كبر الخلفية اللي عدها، تصور مرة لو لزمها يكلب بيها ما يهدها. اختصرت مجتمعنا بكل كلامي بخط عريض، هسه اوقف خل اسألك منه من عندنا المريض. اوقف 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 وارفع ايدك لانك ما حد فينا يريدك. اوقف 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 وارفع ايدك لانك ما حد فينا يريدك. اوقف ترى كنت الشاقة